السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، الف خير ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، اليوم نهار جديد وفيديو جديد معكم في مروان. نشوفوا الجديد ونشوفوا العروض والتخفيضات اللي كاين عندهم، وخليكم معايا خوتي فرجه ممتعة. كاين لينا بهاد الكسيبات هادو شكل جديد، الميمات ديالهم واسعين، الثمن ديالو 259 درهم، كيجيو طوال وواسعين. كاين حتى هاد الشكل هذا، الثمن ديالو 199 درهم، كيجيو طوال. وكاينين هاد التصريبلات هادو، الثمن ديالهم 129 درهم، وفيهم les tailles. كاين حتى هاد القمايج، كميمات كيجيو واسعين وعندهم هاد الجيوبه في الصدر، والثمن ديالهم 149 درهم. كاينين هاد الكساوي هادو تا هما كيجيو طوالين، الثمن ديالهم 199 درهم. كاينين تا الكسيوات هادو تا هما كيجيو طوالين، كميمات صيفيين. عندهم فتيحات من تحت، فتيحات هما هادو، والكميمات هاد الشكل ديالهم كيفاش عامل، كيجيو كتفين طايحين. والثمن ديالهم 179 درهم. كاينين تا هاد القمايج، كميمات كيجيو واسعين. الثمن ديالهم 229 درهم. كاينين تا هاد الكسيوات هادو عندهم الطرزه من تحت، كميمات صيفيين. هاد الكميمات ديالهم كيجيو هيدا بديك الخويطات مطروزين، الثمن ديالهم 249 درهم. وكاين حتى هاد الشكل هذا، التويب ديالهم هادو طايح، والكمام صيفيين هانتوما كتشوفوا، عندهم هاد التصديفات، الثمن ديالهم 249 درهم. كميمات هما هادو، الصيف كيجيو حتى لتحت. وكاين حتى هاد الشكل هذا، اللوينات ديال الصيف مزيونين، والكميمات نصكم، الثمن ديالو 249 درهم. كاين حتى هاد الموديل هذا، هادو عندهم كميمات طوالين. والثمن ديالو 279 درهم. كاين هاد القمايج، كميمات واسعين، الثمن ديالو 229 درهم. وكاين حتى هذا الشكل هذا. حتى هادو كيجيو كميمات واسعين. الثمن ديالو 199 درهم. كاينين هاد السراول هادو ديال الجين. الثمن ديالو 199 درهم. كاين هاد القمايج هادو ومو السروال، لبسه complète. كيجيو القميجه كتجي قصيرة، الثمن ديالها 149 درهم. السروال هو هذا، كيجي واسع. شفتو الثوب ديالو، الثمن ديالو 149 درهم. كتجي لبسه مكموله، كيجيو مزيونين. هي القميجه هي هادي. وهذا السروال. وكاين حتى هاد الشكل هذا، هذا السروال. الثمن ديالو 199 درهم. والقميجه هي هادي، هادو قميجه كتجي طويلة. والكميمات هما طوالين، والثمن ديالها 179 درهم. وكاين حتى هاد الموديل هذا، حتى هو قميجه والسروال. هادو اللوينات اللي كاينين عنده فيهم. كاين حتى هاد القهوي هذا marron، السروال هو هذا. والثمن ديالو 179 درهم. القميجه ديالو حتى هي 179 درهم. هنا خوتي كان هذا هو الاخر الفيديو، نتمنى الفيديو هذا يعجبكم. الله يجازيكم بخير. الى عجبكم متنساوش شي بجي مشترك، بارطاجيو خوتي مع الحباب والعائلة والاصدقاء باش يوصلهم كل جديد ديالي. وشكرا مشاهديني ديالي كاملين داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. السلام عليكم، نتلاقاو في الفيديو القادم.